يا مساء الفل، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده خطر في بالي كده ان انا اعمل جلاش حلو بالمكسرات. حاجه كده يعني على قد الايد وسريعه، ولو عندك ناس طبوا عليكي كده فجاه تقدري تعملي الجلاش في نص ساعه بنفس الشكل التحفه ده، ومقرمش وطري في نفس الوقت ويجنن. يلا بينا نخش نشوف الوصفة. مساء الفل، ورجعنا تاني مع بعض. انا بوسي اللي اول مرة يشوف قناتي، والنهاردة هنعمل الجلاش الحلو بالمكسرات زي ما قلت لكم. اتمنى قبل ما ابدأ الفيديو تعملوا لايك عشان بيدعم القناة، وكمان اعملوا اشتراك للقناة عشان يوصلكم مني كل جديد. زي ما انتوا شايفين كده انا معايا سوداني ومعايا كاجو ومعايا جوز هند ومعايا الزبيب ومعايا قرفة، لاني بحب ادخل القرفة جدا في اي حاجات حلوة. كمان معايا سمنة مسيحاها على جنب، سمنة زبدة، اللي موجود عندك زيت كويس اشتغل بيه مش هيقول لا. كمان معايا العسل الابيض عشان بحطه على المكسرات بتاعتي، بيمسك المكسرات جدا وما بيخليهاش تطلع من الجلاش. هنجيب لفة الجلاش بتاعتنا اللي هي ممكن تكون نص كيلو، وهنبقى مظبطين المكسرات بتاعتنا وخلاص. طبعا احنا فصصنا السوداني بتاعنا وجهزنا كل حاجة وضربناها في الكبة. زي ما انتوا شايفين كده المكسرات كلها اتضربت مع بعض، وحطينا كمان معلقتين العسل الابيض ومزجنا الخليط كله ببعضه، وهنبتدي ان احنا ندهن راق راق من الجلاش، وهنبتدي نحشيه بالحشو بتاعنا. اسهل منه مفيش. الجلاش سهل جدا، بيتعمل بسرعه جدا جدا. ادام عندك لفه الجلاش هتعمليه على طول في نص ساعه، بينجز معاكي قوي. لو حد طب عليكي زي ما قلت لك، او مثلا يعني عايز تعملي حاجه حلوه بالليل، بالاخر يعني حاجه حلوه سخنه كده ولذيذه ومتوفره، يعني في متناول ايدينا، مش حاجه غاليه. زي ما انتوا شايفين كده احنا دهنا اول راق من الجلاش، وهبتدي ان انا احط الحشوه بتاعتي على الحرف، وهبتدي ان انا ابرم والف لغايه اما اخلص الراق بتاعي. زي ما انتوا شايفين كده، عايزين تعملوه بقى باي شكل اعملوه. انا بحب اعمله ملفوف جدا. لو عايزه تعمليه مثلا سمبوكسه اوكي، لو عايزه تعمليه اي حاجه مربعات مكعبات اللي يعجبك. انا بحبه جدا ملفوف. دهنت الصاج بتاعي سمنه زي ما انتوا شايفين كده، وهبتدي ان انا احط فيه. حطيت اول راق او اول لفة عملناها من الجلاش، وهنبتدي نحط اللفة التانية، هنلفها وهنحطها هي كمان، وهنبتدي نكمل الصاج بتاعنا زي ما انتوا عرفتوا اللفة كده بالظبط. الجلاش سهل قوي وعمايله سهلة، تقدري تعمليه كمان محشي مهلبية، تقدري تعمليه كمان محشي كريمة، محشي بسبوسة، كنافة، اللي انت عايزاه اللي متوفر. في ناس كمان بتعمله سادة. احنا خلاص خلصنا اللفه بتاعتنا، لفه الجلاش كامله. هنبتدي السمنه اللي فاضت هنحطها من على الوش، مشغلين الفرن على درجه حراره 180 او اعلى درجه عندك. هنبتدي نعمل السيرب بتاعنا او الشربات. حطينا كوبايه سكر، حطينا كوبايتين ميه، وعصره ليمونه وباكت فانيليا. اول لما يغلي 10 دقايق هقفل عليه، عايزاه خفيف ويكون هادي لغايه اما الجلاش يستوي. الجلاش استوى معانا بنفس المنظر الجميل دوت، شكله حلو وريحته جميلة جدا جدا، وحجم واحد كله متقطع حجم واحد. خلاص هبتدي احط الشربات عليه. الشربات كان هادي والجلاش طالع سخن. هبتدي اسقيه بالشربات او السيرب بتاعه واشربه قوي قوي. قعد في الفرن تلت ساعة بالظبط يا جماعة. أول لما تحسي إن اللون الجلاشة من تحت احمر شوية، خلاص ممكن تشغلي عليه الشواية 5 دقايق، وخلاص على كده يديكي نفس اللون الجميل ده. خلي بالك لا ما تعليش النار قوي عليه عشان ممكن يتحرق، يعني خليها رف اوسط على نار متوسطة يعني. خلاص هو شكله جميل جدا وبجد حلو قوي، ينفع كده مع كوباية شاي بالليل كده في الجو اللي احنا فيه ده. جامد قوي يعني، هتخلصوا كل الصاج او الصينية هتخلصوه. طعمه لذيذ واللون جميل، وشايفين لونه من تحت عامل ازاي، مستوي وتحفة ومقرمش، وفي نفس الوقت شارب من السمنة والسيرب. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك واعملوا اشتراك للقناة، وكمان فعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكم مني كل جديد. وهسيب لكم كمان في صندوق الوصف كل اللينكات بتاعة القناة، فيها وصفات حلوة قوي هتعجبكم ان شاء الله. شايفين شكله حلو ازاي؟ بالهنا والشفا، وكل سنة وانتم طيبين، وكلكم تقوموا تعملوا جلاش دلوقتي حالا. يا رب الفيديو يكون عجبكم، واشوفكم في فيديو جديد. باي باي.